قائمة المنتخب العراقي ظهرت وسبع اسماء مستبعدة. منو هاي الاسماء؟ اسمع معايا، تابعني وانطيني رأيك باللي راح تسمعه. احمد مكنزي، مصطفى سعدون، امجد عطوان، زيد اسماعيل، حسين علي، سعد ناطق. طبعا هاي الاسماء اللي ذكرتها الى الان الكل يتفق انه هاي الاسماء يجب ان تستبعد، ولكن حقيقة الامر يا اخوان الصفحات تروج ترويجات كاذبة، الصفحات الان تنشر قوائم وهمية، لا توجد اي صفحة رسمية للمدرب او للمنتخب نشرت القائمة، لذلك تأكدوا من المصدر قبل النشر، او لما تسمعون خبر تأكدوا من المصدر. لما تظهر القائمة صدقوني اني من الاوائل اللي راح ينشروها، ولكن شرط يكون مصدر معتمد وليس من البيجات الكلام الفارغ والكلام الكذب. بيكم نكبر، لا تنسى تتابعني.